نسيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رئيس التاية الاقليم والنقل بالمجلس الشعبي الولائي. اليوم رانا في زنقه النوار، رانا مع المواطنين عندهم واحد المشكل هنا باش نرفعوا لهم واحد الانشغال تاعهم. ماذا بينا يقولوا لنا واش صار حديث عندنا في الحومه، ماذا بينا يهضروا. هنا سمعنا باللي راح يديروا لنا هنا الكودرون، هنايا فوق ال goudron، goudron فوق ال goudron. ال goudron ما décapage، وعندكم les عادي هنا. كم ال bouchées هذا؟ كاين ثلاثة من bouchées، ثلاثة bouchées. هذا واحدة هنا وواحدة هنا وواحدة في الدخلة، كذا واحدة اللي كذا bouchée في الدخلة قدام في هنا. كذا واحدة هنا في الدار. وانت ما ديروا انتم، انتم ديروا على غدوه ان شاء الله. وبلا ما décaper. décapage، شوف شحال décapage، ها décapage، décapage، شوف même pas 1 centimètre، même pas 1 سنتيمتر. محمد. كاين قدره واحدة اخرى. هذا الحاجة. ما ديكاباوش، ما ديكاباو، ما داروا les avaloirs، ما والو، c'est l'anarchie totale. لو كان تجيو الزنقة النوار وتشوفوا تهربوا. دراهم تاع الدولة. ورايحين يديروا كودرون والدنيا ما كاش منها كامل، ما عندكم ما تشوفوا. انا نستناو فيكم سيد الوالي حتى باش تجي ليهم باش تعاونونا، نردوكم خيركم وندعيو لكم. ام غير bâclé وكلش bâclé، روحوا تشوفوا زنقه النوار هذه. يسمى حنا رانا نشوفوا بلي هنايا décapé وما ديكاباوش. par exemple انا نشوفوا الدار تحت. هذا العبد الكريم. تحت يبان. اهدر اهدر. les trottoirs نتاع زنقة النوار قريب كاع حاطين، دوك راهم au même niveau، راهم au même niveau que l'asphalte. هو هكا، هي هكا niveau، تما كيطلع الكودرون يدخل للمال. l'asphalte a été mal décapé. كي يديروا l'asphalte يديروا تروطوار وبلا يديروا المعادي. l'asphalte دوك غير يديروها الماء يدخل ديار الناس تقريبا في كل الحومه. يعني باش يكون على بالهم، نهار يجيو الكودرون باذن الله الحومه حتوقف وما يخلوهمش يديروا الكودرون. هذه يعني معلومة لازم يعرفوها. انا نعطيهم l'exemple تاع الدار هذيك، نعطيهم l'exemple. la Casora، la Casora عندهم magasin تاعهم، الماء يدخل ليه. استنى استنى، نهضر عليها تاع الكازورا، اروح. حاجة par exemple كيما هذه الدار هذه، حنايا تما اذا دار الكودرون تما الماء يدخل لدار الناس هنايا. هنا هو ال goudron niveau، ها niveau مع الدار هذه. وال magasin هنايا تاع واسمو la Casora. هاي. هاي niveau، هاي niveau goudron، او déjà هذه راهي طالعه ال niveau تاع la Casora. ها سيد الرئيس، ها الماء تاع la Casora عنده عام ويسيل هنايا. رحنا اليوم 1000 خطره، رحنا la direction، رحنا شوف لليوم عليك les eaux usées خارجين، ما كاش اللي يهضر معاهم. والله ما حبوا، ما جاو، ما خدموا، ما والو. تما هذا هو décapage، هذا هو. ها الماء رايح، ها وري له الماء، وري له الماء. حبست خلاصك قيله الاخر، قيله خلاص. محمد. مازال يمشي مازال. نعم. وري له الماء. bon الماء حنا نحبسوا على الكودون، ما يجمو ينحيوها مع دول l'installation. ما نقدروش نديروا الكودون والماء يسيل. يا ودي والله غير 3 mois minimum، 3 mois minimum. والله غير اكثر، استغفر الله يا ربي. ها décapage، قال لك ديكابينا. شوف le trottoir، ها le trottoir قديم، ها ال niveau ما كاش كاع، ها le trottoir مازال عالي. تسمى الماء يدخل حتى لديور الداخل. تسمى كي يدير niveau تسمى يولي goudron niveau مع تاع دراهم. هذه l'anarchie totale générale. باش نكملوا l'anarchie totale générale، حقره كبيرة. روحوا تشوفوا سيد الوالي، روح تشوف، هيا تشوف الكازورال، الماء خارج من الكازورال عنده 6 شهور هو يسيل علينا. الشيخ حنا كمنتخب نوصلكم. يعطيك الصحة، يعطيك الصحة، يعطيك الصحة. باش ما نبذروش دراهم باش الدولة راهي دايرة ميزانية. يعطيك الصحة، وحنا ثاني كنا مع الدولة ويعطيهم الصحة. وهضرتوا مع المدير؟ هضرنا مع المدير، هضرنا مع ال chef d'antenne. واش قال لكم؟ لا. المدير l'asphalte كانت نحن.